أول حاجة خطة حسام حسن الجديدة للمنتخب، ودي بقى بتغير شكل اللعب خالص. يعني بدل ما نعتمد بس على المواهب اللي هنا، الجهاز الفني دلوقتي مركز قوي على اللعيبة المصريين اللي بيلعبوا في أوروبا وعندهم جنسية تانية. بنتكلم عن أسماء زي هيثم حسن في ريال أوفيدو وكريم أحمد في ليفربول. الهدف طبعا هو إننا نضخ دم جديد ونوسع قاعدة الاختيارات للمنتخب. ده موجز عن اللي بيحصل في الكرة المصرية والأفريقية بعد نهائي كأس الأمم. مصادرنا بتكشف عن خطة حسام حسن الجديدة عشان يجدد منتخب مصر، وفي نفس الوقت بتورينا كواليس نهائي كأس أفريقيا اللي كان فيلم دراما حرفياً. تاني حاجة الدراما اللي حصلت في نهائي البطولة. بصراحة ماتش السنغال والمغرب ده كان حكاية لوحده. تخيلوا معايا في الدقيقة 92 هدف للسنغال يتلغي من غير ما الحكم يرجع للفار، بعدها ب4 دقايق بس ضربة جزاء للمغرب بعد ما شافوا الفيديو. التوتر زاد لدرجة إن لاعيبة السنغال كانوا خلاص هيسيبوا الملعب ويمشوا، لولا بس ساديو ماني اللي لحق الموقف. وفي الآخر إبراهيم دياز يضيع ضربة جزاء حاسمة بطريقة بانينكا، قرار جريء جدا ضيع منهم البطولة. وآخر حاجة بقى، وسط كل اللي حصل ده مصر كان ليها حضور قوي جدا. صحيح السنغال هي اللي خدت اللقب، لكن محمد صلاح ورامي ربيعة كانوا موجودين في التشكيل المثالي للبطولة، وده بحسب موقع الإحصائيات سوفا سكور. وده بيثبت لك ان اللاعب المصري لسه ليه وزنه وتقله في افريقيا. باختصار البطولة خلصت بس تبعاتها لسه شغالة، ومنتخب مصر داخل على مرحلة جديدة بدم وتفكير اوروبي. اول حاجة خطة حسام حسن الجديدة للمنتخب، ودي بقى بتغير شكل اللعب خالص. يعني بدل ما نعتمد بس على المواهب اللي هنا، الجهاز الفني دلوقتي مركز قوي على اللعيبة المصريين اللي بيلعبوا في أوروبا وعندهم جنسية تانية. بنتكلم عن أسماء زي هيثم حسن في ريال أوفيدو وكريم أحمد في ليفربول. الهدف طبعا هو إننا نضخ دم جديد ونوسع قاعدة الاختيارات للمنتخب. ده موجز عن اللي بيحصل في الكرة المصرية والأفريقية بعد نهائي كأس الأمم. مصادرنا بتكشف عن خطة حسام حسن الجديدة عشان يجدد منتخب مصر، وفي نفس الوقت بتورينا كواليس نهائي كأس أفريقيا اللي كان فيلم دراما حرفياً. تاني حاجة الدراما اللي حصلت في نهائي البطولة. بصراحة ماتش السنغال والمغرب ده كان حكاية لوحده. تخيلوا معايا في الدقيقة 92 هدف للسنغال يتلغي من غير ما الحكم يرجع للفار، بعدها ب4 دقايق بس ضربة جزاء للمغرب بعد ما شافوا الفيديو. التوتر زاد لدرجة إن لاعيبة السنغال كانوا خلاص هيسيبوا الملعب ويمشوا، لولا بس ساديو ماني اللي لحق الموقف. وفي الآخر إبراهيم دياز يضيع ضربة جزاء حاسمة بطريقة بانينكا، قرار جريء جدا ضيع منهم البطولة. وآخر حاجة بقى، وسط كل اللي حصل ده مصر كان ليها حضور قوي جدا. صحيح السنغال هي اللي خدت اللقب، لكن محمد صلاح ورامي ربيعة كانوا موجودين في التشكيل المثالي للبطولة، وده بحسب موقع الإحصائيات سوفا سكور. وده بيثبت لك ان اللاعب المصري لسه ليه وزنه وتقله في افريقيا. باختصار البطولة خلصت بس تبعاتها لسه شغالة، ومنتخب مصر داخل على مرحلة جديدة بدم وتفكير اوروبي.